بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإكزامبل 7.1 في كتاب مستر جاك ماكوربيك بيقول لك determine the effective length factor for each of the columns of the frame shown in figure 7.4 if the frame is not braced. يعني الليفل الأول إن هو unbraced. Use the alignment chart of figure 7.2b. طيب أدي اللي عندنا أهو، أدي A B C D E F G H I هنجت. اول حاجه هنبتدي ان احنا نخش على التيبل واحد واحد عشان نجيب الاي اكس بتاعتنا. فبنعمل ما يشبه بالجدول زي ما حضراتكم شايفين. الجدول ده عباره عن نبتدي مثلا خدنا العمدان الاول، خدنا عمود اي بي فبي سي فدي اي فاي اف جي اتش اي في الصفحه اللي بعدها. كتب سيكشن بتاع كل واحد، ومن الجداول جبنا الاي اكس دول زي بعض 82.7 انش اس 4 دبليو 8 في 40 146 انش اس 4. اللينث ال لان المعادله بتاعتنا البسط سيجما اي على ال للعمدان على سيجما اي على ال للبيمز. العمود اهو اول واحد ارتفاعه 12 قدم نحول ل 144، الثاني ارتفاعه 10 قدم ب 120 وهكذا. ادي ايه، بنيجي في كل خانه في كل صف بنقسم الاي اكس على ال المناظر له. يبقى انا عندي هنا 82.7 تقسيم ال 144 يديني 0.574، وهنا 82.7 هنا 10 في 12 يعني 120 دي 0.689. يبقى قسمت، يبقى دلوقتي خلصنا الاربع عمدان دول، ما جيناش ناحيه الكاميرا لغايه ما نخلص العمدان. الشريحه اللي وراها ناقص لنا كان عمودين اللي هو الجي اتش والاتش اي. الجي اتش القطاع بتاعه 8 في 24 و8 في 24 يدينا 82.7 انش اس 4 انش اس 4. الطول الاولاني 144، الطول الثاني 120. بنقسم برضو كالمعتاد. ابتدينا نكتب على العمدان قيمه الفاكتورز الخاصه بالعمدان عشان تبقى ايه سهله وجنبنا ان احنا نقدر بعد كده لما نروح على الكاميرات ونحسب الكاميرات نحطهم مع بعض. نشوف بقى موضوع الكاميرات. عندي الكاميرا سي اف اف اي اللي هي الايه اعلى صف مثلا، زي ما الطريقه اللي حضراتكم تحبوا تستعملوها، هي مجرد بس عمليه تنظيميه. عندي هنا دبليو 16 في 36 ودبليو 16 في 57 يلي دبليو 18 في 50 دبليو 18 في 97. الاي اكس لكل واحد من دول من التيبل 1 والكورسبوندنج لينث. هنا الاسبان هنا 20 قدم ب 240، الاسبان اللي وراه 30 ب 360 اهو، ونفس الكلام ادي ال 240 360 حطيناهم. برضو قسمنا الاي اكس على ال الخاص بالكاميرات. الخانه دي 448 على ال 240 اداك 1.867، وهنا بالانش تكعيب طبعا. حطينا القيم المناظره، فجيت هنا حطيت 1.867 وهنا 2.106 وهنا 3.33 وهنا 4.861. كده الكاميرات خلصت. تعالى بقى نشوف الحسبة. نبتدي بقى جوينت تو جوينت. أول حاجة الإيه زي ما اتفقنا كمنها هنج، فبنعتبر إن الجي إيه بتاعتها 10 يبقى دي انتهت. تروح على النقطة بي. النقطة بي هي جزء من على عمود اي بي وفي نفس الوقت جزء من عمود بي سي. يبقى عندي لو انا وقفت هنا عشان استعمل التيبل جي اي وجي بي، هتقول السميشن بتاع ده زائد ده على السميشن بتاع كاميرا واحده. طب السميشن بتاع اللي فوقاني والتحتاني كانك بتجمع 0.689 زائد 0.574 هما على السيجما اي على ال لكاميرا واحده اللي هي 3.333. تمام. اصبح الجي بي بيساوي 0.379. هتروح بعد كده على السي، ما عندكش غير عمود واحد الكوفيشنت بتاعه 0.689 على السميشن، ما عندكش غير كاميرا واحده لان ده عمود طرفي، يبقى بتقسم على 1.867 والارقام قدامي اقدر ان انا ايه بسهوله احسب 0.369. ده الجوينت بتاعت السي. تتنقل بعد كده على الدي. دي
تجيب 10. اذا ابتديت بالاف مثلا من فوق، الجوينت دي عباره عن ايه؟ هنا العمود بتاعك صفر، مفيش عمود فوقاني. الفاكتور بتاع السيجما اي على ال هنا مفيش غير العمود واحد اللي هو 1.217 اهو، على السميشن بتاع الكاميرا يمينه وشماله، لان ده انترميديت جوينت 1.867 زائد 2.106 اهو 0.306. هتروح على النقطه دي، عندي عمودين فوق وعندي كاميرتين تحت، مجموع العمودين 1.217 زائد 1.014 على 3.333 زائد 4.861 اهو 0.272. الجوينت دي اللي هي هنجت فب 10. تمام. هنخش على ان شاء الله على العمود اللي بعده. الاي، العمود بتاع الاتش اي، المعامل بتاع هنا 0 زائد 0.689 تمام، على سميشن الكاميرا يمين وشمال، عندي اليمين بزيرو والشمال 2.106 ادي 0.327 للجوينت. طيب الجوينت دي عندي عمود هنا وعمود هنا، يبقى 0.689 زائد 0.574 على السميشن هنا ما عنديش كاميرا بزيرو في المقام زائد 4.861 اهو 0.26. الجوينت دي ب 10. يبقى احنا كده خلصنا الجزء الخاص وجمعنا. هنبتدي بقى نعمل العمدان، لان الشغلانه اللي ما بنعملهاش العمدان. فبنقول للعمود اي بي فانه الجزء بتاعه عند السبورت ب 10، والجزء ده الجوينت 0.379، وبي سي 0.379 اهو ده جه هنا لان عملنا، وده 0.369 تمام. هتروح للعمود ده دي اي، عندك هنا 10 بدايه الدي، والاي 0.272، والاي اف، الاي اف عندك هنا الجوينت 0.272 والجوينت هنا الفاليو 0.306. طيب هنا عندك 10 عشان سبورت بند سبورت، وعندك هنا 0.6 اهو، والعمود ده اتش اي بدايته هنا 0.26 واخره 0.327. الكيهات دي بتيجي اللي هي الافكتيف فاكتور. يعني مثلا هو رسم لنا ان الممبر اي بي البدايه بتاعته من الهنجد سبورت ب 10 والفاليو بتاعته 0.379، يبقى هيطلع هنا 0.379 وهنا ال 10 ويروح موصل الاثنين ببعض يديله الكي فاليو اللي هي هتبقى تقريبا 1.76. والبارامتر ده متقسمه 1 2 3 4 5 لكل نص، يعني 1/10 يبقى هنا 6/7 بالاثنين. نشوف مثلا ممبر تاني، عندك مثلا 0.26 0.327 ادي 0.26 تقريبا 0.327، يجي حاجه هنا يعني تقريبا بين ال 1.12 1.1 اهو. مثلا اي واحد تاني عندك 10 و272 اللي هو ممبر كام دي اي، 10 و272 هيجي هنا هديك فاليو 1.73 مقاربة للفاليو اللي فاتت. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.